السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير؟ نتمنىكم تكونوا بخير. اليوم غادي نديروا سلو ولا سفوف ولا كل واحد شنو كيعيط ليه. معايا بطبيعه الحال مسمار الحاره يقدم معايا الوصفه. بغيتي تقول؟ مرحبا بكم، السلام عليكم. كما قالت الاستاذه ناجيه، اليوم كاين سلو او شنو سميتو، سفوف ولا كما انا كبرت كنقول ليه تقاوت، لان قليل الناس اللي كيعرفوا هذه المساله هذه تقاوت، ولكن نتوما واعرين بطبيعه الحال. غادي ديروا لا تراديكسيون؟ لا نترجموا التقاوت راه هو تراديكسيون. داكور صافي مارش. شنو سلو هذا بالفرنسي؟ ما كاينش بالفرنسي، كاين سلو. Bonjour messieurs dames. Bienvenue aujourd'hui dans une nouvelle recette avec Najia, accompagnée par moi-même, donc Amine. Merci, c'est une des qualités clés. Donc aujourd'hui, il y a une recette qui n'est pas traductible, qui s'appelle Sfouf, Skawet, c'est loup, S-E-2-L-O-U. C'est une recette qui d'habitude est préparée pour le mois de Ramadan. Donc voilà, je vous laisse avec la recette et au fur et à mesure je procéderai à la traduction tant que possible. هنا عندي اولا غادي ناخذ واحد هنا قصريه، انا خديت قصريه قصعه او قصعه بالفرنسيه. لا قول شنو هي قصريه؟ Une très grande assiette en terre cuite. يلا هي القصريه. La châtelière. اللي من القصر. عندي هنايا نص كيلو ديال الطحين حمرته في الفران. كل واحد والطريقه ديالو كيفاش كيحمر. انا درته في الفران، درت ليه 180 درجه تقريبا، استغرق ليا شي ساعه وربع. هذيك ربع ساعه الاخرانيه درت ليه 210 باش يزيد يتحمر مزيان حتى تتولي هاد لا كولور هادي، كيولي مذهب. كاين واحد السؤال ولكن تنترجم للناس. واخا 500 g de farine, donc 500 g de farine dorée au four, faut pas la brûler. Ici ça a pris à peu près 1h15 à 180 degrés chaleur tournante. Et les dernières 15 minutes, le four est monté, on a monté le four à 210 degrés et il faut remuer pendant la cuisson pour que la cuisson soit uniforme. Donc là, quand vous voyez, ça arbore une couleur dorée. أستاذة نجية، علاش نص كيلو ماشي كيلو؟ لأن عارفة السفوف كي تستهلك في رمضان في السحور في الفطور، علاش دير نص كيلو؟ اولا انا غندير نص كيلو ديالي وانت دير نص كيلو ديالك. انت داير الريجيم ما غتاكلش سفوف. ثانيا باش ما نذوق حتى واحد. ملي كنت كنحمر هذا الطحين كنت كنحركو بهادي. شفت هاد اللعيبه في اليوتيوب، ملي كتحرك بهادي كتجيك داكشي زوين. اللي بغيت بطبيعه الحال الطحين راه غربلته. هنايا عندي نص كيلو ديال بلاتي pendant la cuisson. علاش الناس الفرنساويين مساكن ياكلوا الدق؟ صافي راه فهموا. De préférence, utilisez un fouet pour remuer pendant la cuisson. Ça aide à la cuisson uniforme et une fois que la couleur souhaitée ou que la cuisson est atteinte, vous le tamisez pour éviter tout grumeau, toute la porte. غادي نبدا بالقرفه. عندي صوبتك كنت مشيتي للوز. كنت مشيت للوز. عندي هنايا معلقه كبيره ديال القرفه. Une grande cuillère de cannelle. عندي هنايا معلقه صغيره فيها النافع وحبه حلاوه مخلطين. واو. Une petite cuillère de l'utile et de la graine sucrée. سميتو ولدي. سميتو حبه حلاوه. كاين لا فنوي وكاين لانيس فيغ. Donc فنوي graine de fenouil. Une cuillère de chaque? Non, une petite cuillère mélangée. Une petite cuillère mélangée de poudre de fenouil et de l'anis verte en poudre. تعرفهم. هي زعما علاش قلتي بودرة. البودرة. بودرة. لا كنت باغي نشوف واش نبدا الامور كلها. هنايا عندي شويه ديال المسكه الحره. لا حول ولا قوه. مسكه حره مسكر. Un peu de chewing gum pur. Et du sucre glace. قوم ارابيك. عرفت راه بغيت نشوف واش نتبع. وعندي Gomme d'Arabie. واحد قريصه ديال الملحه. Une toute petite pincée de sel. اونكور. هنا عندي نص كيلو ديال اللوز
درتو في المطايب ونقيتو وقليتو في الزيت. 500 grammes d'amandes que vous trempez dans de l'eau bouillante pour faciliter l'opération de émondé. Sinon 500 grammes de... Décortiquer les amandes, vous enlevez la peau, l'eau chaude elle va faire comme un hammam. La peau se retirera plus facilement et puis derrière il faut les frire, donc, mais pas les cramer, donc vous pouvez regarder la couleur. Tu peux remettre s'il te plaît pour... Donc frites et égouttées bien sûr. وهنايا عندي 600 غرام ديال الزلجلان محمر حتى هو في الفور 180 درجه تقريبا، وقيله شي 20 دقيقه. 180 ما تفوتوش 180 لان الزلجلان دغيا كيتحمر. ردوا معاه البال. 600 grammes de graines de sésame torréfiées au four, 20 minutes à 180 degrés, et faites gaffe, les graines de sésame peuvent très vite cramer. عندي السكر كلاصي 125 غرام، ما غنستعملهاش كلها، غادي نشوف على حساب بغيتو تنقصوا السكر، المهم كل واحد وعلى حساب الذوق ديالو. 125 grammes de sucre glace, mais on mettra en fonction des goûts de chacun, trop sucré ou pas assez sucré, on verra en fin de recette. هنا عندي 125 غرام de beurre noisette que 125 ما غنستعملهاش كلها. فرشتيني 125 اصاحبي. ودي دير بانيو كتقولي 125 المهم بغيت نقول لهم راه 125. 125 grammes de beurre noisette. قلت لك ديجا بالفرنسي انت. 125 غرام ديال الزبده الفستقيه. دابا غادي اللي ما بغاش يقلي اللوز يقدر غير ينقيه ويديرو في الفور زعما باش ما يجيش مزيت. المهم صحاب الدايت الدايت يبعدو من سلو اللي هو شبحنا يقليوه في الزيت. معقوله الدايت يبعدو من سلو بلا دقيق بلا لوز مقلي بلا عسل بلا سكر. دابا غادي نبدا نطحن تقريبا اكثر من النص. غادي نطحنو غير غنهرمشو ما غنطحنوش بزاف، والتما باقي غادي نيلو مزيان. انا غنوريكم كيفاش نفس الطريقه غادي نديرها للجلجلان. Là on passe au mixeur la moitié des amandes, mais pas pour les transformer en poudre, juste les concasser un petit peu, et pour le reste elle va montrer aux autres et je vais vous montrer. Elle est en train de mettre le truc. هاو طحنتو. هذا اللي طحنتي مزيان ولا غير هذا لا غير ماشي مطحون ماشي منيل بزاف. منيل ما الاخر غادي نديرو بخاليني، غادي نديرو بحال البخاليني باش ما يشربش الناس اللوليدان بزاف. فهمتي؟ بخاليني قول لهم بخاليني راه غيفهموا، ولكن يعني غيتطحن بزاف. Donc la moitié des amandes, comme vous pouvez le voir, a été écrasée mais pas complètement transformée en poudre. Mixé pas. Écrasée, non, t'es écrasée, mixée. Écrasé باش كتكراسي. Mixeur. Et l'autre moitié serait utilisée en praliné pour que le mélange final ne soit pas trop saturé en matière grasse. هذا دابا الجلجلان ها هو تا هو طحنتو. Les graines de sésame, pareil, donc, ont été mixées. Et là, c'est vraiment assez fin, mais pas en poudre non plus. Donc là, on mélange de droite à gauche. صافي دابا غادي نحركو وغادي نطحن داكشي اللي بقى. غادي نلوحو واحد شويه ديال الجلجلان صحيح. هذيك زعما كيعطيك لنا المذاق ملي كتجي فيك جنجلانه كتفرح. ودابا غادي نطحن اللوز اللي بقى هو الجلجلان. دونك ها هو داك الجلجلان واللوز اللي طحنا. Donc comme vous voyez, le reste des amandes et des sésames, une fois bien mixé, ça se transforme en praliné. Donc là on rajoute le praliné à la mixture. بالنسبه لداك الشيء اللي بقى ديال الجنجلان واللوز جاو مسوقاش الناس ديالك راه قلت لهم الجلجلان واللوز اللي بقى راه طحناه ودرناه بخالينه درناه ولا بوحدو بخاليني ولا بوحدو بخالينه نقول
اش غتقول قول بوحده واسكت لا نجبد لك الدواسه ديالك. باش نقصوا شويه الزبده وصافي، اللي ما بغاش ما يديروش. فهمتي يا دكتور؟ انت نجي اجحد صافي. دابا غادي نبداو نخلطوا هذا الشيء كامل، ياك ندلكوه حتى تنسجم لينا العناصر، وعاد غادي نبداو نزيدوا سكر كلاصي، ومن بعد الزبده باش نجمعوها. وكاين اللي كيدير العسل، نجي الوصفه ديالها ما فيهاش العسل. لا انا ما كيعجبنيش بالعسل. الوصفه ماشي ديالي، الوصفه ديال الناس كاملين، راه كلشي كاين حتى واحد اللي اخترع، ما عرفناش شكون اللي اخترع العسل. روت نعرف طيب هذاك السيد الاول، النهار الاول اللي جالس قال نختار عسل، وشوف كيفاش طاح ليه. اخترع التقاوت ماشي سلو. اللي اخترع التقاوت اللي كيقول ليه الزميته. لا الزميته بوحدها. قول لنا شنو هي الزميته اخويا، شنو ما فيها؟ كناكلهاش. او باز ما كتاكلش الزميته. Du coup, on mélange le montant. Du coup, on mélange sans rajouter le sucre et le beurre jusqu'à obtention en fait d'un seul mélange homogène, que tous les ingrédients s'harmonisent. أنا ترجمت النتيجة هي. تبارك الله عليك وصافي. الله عارف لي كاين. ونرجعوا لموضوع الزميته اللي ما كتاكلش واللي ماشي هو هذا. باش كتصايب الزميته اخويا؟ نقدر نتصل بصديق. ابلي انامي. تقدر تستعين بصديق مما تستعين. الزميته كدار بالبندق. لا غلط. لا كدار بالبندق. دابا انت ما قارياش، دابا غير سامع. كاينه الزميته ديال البندق بوحدها. ايوا هذيك هي اللي كنعرف اللي كتعجبني. او باز. هي انا عارف الزميته كتكون بحال الغبره وكتخلط ديرها بحال النفحه. وكتخلط بشي حاجه، واللي ما كيبغيش يخلطها كينفح الزميته ان شاء الله اعلم. لا ما عنديش معاه بصح، انا عارف فيها شي زريعه، هي ديال الكتان، هي الزريعه البيضاء، هي الزريعه الكحل، المهم فيها شي زريعه من الزريعات. فيها كاع الزرارح. ايوا شتي. شتي. وكتخلط بالعسل ولا بالماء سخون على حسب اللي كيبغيها ثقيله ولا خفيفه ولا حلوه بزاف. كتخلط بالماء والعسل والزبده. لا حيت كنا كنعرف شي ناس ما كيديروش فيها بزاف العسل. صافي دابا غادي نزيدو. عطيني باش نغربل هذا السكر كلاصي. لا ماشي هذيك الصفايه. معليش. On tamise le sucre glace. صافي دابا خلطت هذاك السكر كلاصي مزيان. غادي ندير الزبده، غادي نبدا نخلط الزبده كما قلت لكم كتذوبوها مزيان حتى تولي نوازيت، باش كتحيد منها ديك الكشكوشه ديال الحليب، وكتصفيوها. اولا تقدروا تذوبوها وتخليوها في الثلاجه، ذوبوها عادي وتخليوها في الثلاجه، ومن بعد راه كدير لكم ديك الحليب كيبقى لتحت الا بغيتو تقطعوه. فهمتي شي حاجه؟ كتذوبوها وكديروها في الثلاجه، وملي كتعصبي على الناس شتي مغلطه. وملي كتجمد كيبقى الحليب لتحت والزبده. علاش نتوما غديروا حلوا محلابه؟ سخنوا الزبده وحيدوا الكشكوش وديروها الله يرحم الوالدين، نديروها في الثلاجه وحيد الزبده. المهم اللي بغى يدير كميه كثيره وصافي، انا غير كنقول. Donc une fois le sucre bien intégré au mélange, on rajoute notre beurre qui est un beurre noisette. Donc quand on porte à ébullition notre beurre, il y a toute la partie lactose en fait qui va se former en haut du récipient. Donc vous enlevez la partie qui est finalement du lait et vous gardez que du beurre clarifié noisette. انا ما نغوتش على الناس اللي دابا ما غوتش انا.
كنبقاو نخلطو مزيان. كنبقاو نخلطو مزيان. ودابا الزبده كل واحد كيفاش كيبغي السفوف ولا سلو. كاين اللي كيبغي ياكل هكا ناشف. تقاوت سيدي صافي بقى لي على خاطرك. تقاوت ما كنقولوش تقاوت، كلشي كيقول لي سلو. لا الله يخليكم اللي كيدير اللي كيقول ليه تقاوت يخلي كومونتير ونشوفوا شحال ديال تقاوت وشحال ديال سلو. يدير واحد في الكومونتير. الله يرحمه. لا كتبوا لي سلو الله يرحم بها الوالدين. تقاوت واحد سلو ديروا 362.3. التقاوت ماشي هما هادو التقاوت راه كيديروهم هادوك كيقولوهم دوك سميتو بني كيديروا العيالات هذيك شعبانه كيديروا داك التقاوت فيه بحال المهم راك حنا عارف كنقولوا لهم تقاوت. واش راكم عارفين شعبانه ولا جيعانه حنا كنقولوا لهم تقاوت. واخا سيدي معليش كنقولوا سلو داكشي كي ملي كنكونوا بيناتنا كنقولوا لهم تقاوت. المهم كل واحد قلت لك كنت كنقول كل واحد كيفاش كيبغيه. كاين اللي كيبغيه بحال هكا يعني كتكون هكا لا تيكستور ديالو زعما ميدم. هذيك هي اللي زوينه. انت داير ريجيم وما غتاكلوش بلا ما تقول لي زوينه ولا خايبه. انا غندير لكم كيسهل الا ما كاينش. وكاين اللي كيبغيه ناشف شويه ما بين وبين يعني ما فيش ليدان بزاف. كل واحد يقال انه بعض المناطق في المغرب كيسميوه تراب الحلو. تراب الحلو والله العظيم يقال. شكون هما هاد المناطق؟ المناطق ديال الشاويه. واحد المناطق ديال الشاويه باش ما نتهموا حتى شي واحد لان هذا الخبر انا ما متاكدش منه. ما بغيتش نوليو اذا جاءكم فاسق بنبأ. نخليوها في هذه المساله نخليو علامات استفهام والناس اللي عارفين واش كاين تراب الحلو ديروا 3. تقاو ديروا 1 وتقاو ديروا 2 سلو ديروا 345.16 صعب اسئله. لا قولوا سلو ولا تقاوت تقولوا لا 1 لا 2. لا سلو غتجيو قصيره فيها 3 الحروف. تقاوت ما نبقى يقلب على الحروف. لا اللي يديروا تي ولا اس. تقاوت تي ولا تا. لا وصحاب تراب الحلو تما يديروا التي. صحاب التراب الحلو يديروا الحا. صعبتي. لا صعبتي. اون ريكابيتول نعاودو من الاول. صحاب التقاوت يديروا 1. صحاب السلو يديروا 2. صحاب الصفوف يديروا 3. صحاب التراب الحلو يديروا 4. واللي كيقول لي الزميته يدير 5. زميته ما شكون اللي قال لي كاين كيقول لي الروينه ولا ما عرفتش شي حاجه بحال هكا. هذوك يديروا غير بالله. لا خليونا غير تقاوت وسلو ياك. والزميته كاين كيقول لا لي الزميته الزميته بوحدها. لا كاين كيقول لي الزميته بالله. والزميته بوحدها. ما كتعرفش الاغنيه ديال الزميته؟ لا كنعرفها. ايوا قيلا بارك عليه. كيبان لي واحد الطريف من هنا مازال خصو شويه الزبده. انا عليكم نتوما انا انت ما غتاكلش عليكم وتخلص نتوما. ولا اجي خلطو نتايا. السلالة اللي كتبغيوها جاريه ولا كتبغيوها غادي نديروه في شي بلاصه اللي ما غتوصلش لها انت. هذا سطل الحلو. هذا سطلت الحلوى اللي كيخبيوه. صافي وقيله بركه. ندوقو السكر. انت ما تذوق الطبع الحلوى بلا ما نشوف فيها. باين خايب. باين خايب ما تاكلوش خايب عليك. متاكده انه زوين. انا نجبد لك شحال درتي الزبده في الاخر حيت في الاول قلتي 125 ونقول لكم في الاخر 200 غرام كديروها دابا انا درت 200 غرام ودرتها شنو مشات لي الهضره تشحر انا درتها الدوب وصفيتها يعني مشى منها واحد شويه شحال وها هي ما درتهاش كامله. درتي 200 غرام وشحال فيك اخويا تفهمت. يلا صافي الله يسلمك صافي انا غنجري عليك من القناه. انت هي كاع الجمهور ديالك غادي يسمح فيك. واخا كلشي غيدير واحد تقاوسه باش يفقصوك. ماشي مشكل المهم واحد فينا صافي. دابا غادي نديروه يا اما في الطبسيل اللي غنقدموه وخليت واحد شويه اللوز باش نذوقو
اما نيشان حدا السلطه الحلوه يا اما نيشان حدا السطل ديال الحلوه غنقادو في الطبيصه وغادي بلاتي نديروا لكم التصوير. كتبدا بهذه صافي ما تكمليش زيد شويه كنديروا وحده واقفه وحده ناعسه وحده واقفه وحده ناس وحده ناعسه وحده واقفه وانتم باش بخو تغفلوا راسكم مره هذاك الراس المقمقم مره ديروه الفوق مره ديروه لتحت وحده ناعسه صافي ومن بعد كتخاض صافي المهم نتلاقاو بعد الفاصل. نو فاصل صافي لا نوريهم الطبسيل المقاد وداكشي ديال يلا الزويويقات نشوف السطل فين كاين والزويويقات وداكشي. يلا ما باش نديرو التصويره وصافي. يلا سبيل يلا. يلا ودير كوبي. هتهضر انت ولا نهضر انا؟ ودي هضري المهم ها هو امين حط لكم هادشي زوق لكم وحده ناعسه وحده فايقه كيفاش قلتي لها وحده واقفه وحده فايقه. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال السلو. ماشي بالضروره يكون هذا الشكل النهائي ماشي- اي واحد يقدر يدير لي ضربني اخويا. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالي انا ديال السلو اللي صايبت انا. سلوه ماشي تقاوت عقلوا سلو جوج تقاوت واحد. نتمناو الحلقه تكون عجباتكم ونتمنىكم تكونوا بخير ومبروك عواشركم وان شاء الله. شحال خرجت المقاطع ديالك شحال خرجوا تقريبا ديال السلو ولا تقاوت ولا 2 كيلو تقريبا. دونك يعني هذا الشكل النهائي والاخر هذا درتيه هذا اللي هذاك؟ درتو في هاد اللعيبه اللي بحال اللي كتعوض السطل اللي كيكون غيمشي حدا السطل الحلو. فوق الماريو. Donc voilà le rendu final. Juste histoire de dire que ça ressemble à. Ça prend une forme quelconque, donc en fonction de l'assiette, c'est malléable. Voilà. Les ingrédients nous ont donné à peu près 2 kg 200 ou 2 kg 100 de produit final. Donc دابا درنا ان شاء الله الشباكيه ديك المره سلو اللي هما درنا التقاوت. شنو المره الجايه نديرو التمر. لي زانغريديون ديالنا المره الجايه نديرو بريوات المالحين. قولوا لنا شنو بغيتو في الكومونتير شنو ندير لكم المره الجايه. اللي قال لك بركوكش ولا شي حاجه نديرو بركوكش ما بركوكش يغلبنا. المهم السلام عليكم. ياك نقول لهم السلام. مبروك عواشركم وتصوموا ان شاء الله بخير وعلى خير ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه المقبله ان شاء الله. au revoir